الحقيقة اللي نلاحظه أن الشباب يسولفون، ضحكاتهم خفيفة، يعني يلا تسمعها، يمكن من النادر تسمع واحد صوت شاب يقهقه بشكل عالي. ولكن للأسف بالجانب النسائي اللي نشوفه يعني الصيحات، الضحك عالي بشكل ما تتوقع تتخيل أنه حتى أكثر اللي في الكافيه ولا أكثر اللي في المطعم يتلافتون. وفي نفس الوقت يعني اللي يدعي لهم يقول الله يهديهم، واللي يقولون لهم قلال حية. وفعلا ليش يا بعض البنات، أنا لا أعمم هذا الكلام يا أخي، للأسف يعني الصوت عالي، سواليفهم فوق ذلك والله حتى تستحي من بعض السواليف انك تسمعها. قد سواليف غصب انك تسمعها، لا احد يقول انك تسترق السمع الا تسمع السالفه تجيك لحدك. بالاضافه الى الصوت الضحك، والله انواع الضحك قسم بالله انك تتنفس من ضحكهم ومن سواليفهم. فوق ذلك الصيحات، يا اخي ترج الكفي رج بسبب صيحه، ماخذين الامر عادي وناسه، ما هي بهذا. المكان هذا عفوا ما هو ملك لكم، المكان هذا ليس ملك لكم، المكان هذا حق للجميع ان يستمتع، الجميع يستمع، الجميع يتونس في هذا المكان. وبعدين نتمنى حقيقة من أصحاب المقاهي وأصحاب المطاعم إنهم إذا رأوا هذا الشيء ومثل هذه يعني يستأذنونهم. يعني معليش، المكان راقي، المكان هادئ، المكان فيه ناس غيرهم. يا أخي للأسف والله شيء محزن وشيء مخجل. الشباب صاروا يخجلون، والنساء البنات عفوا صاروا جريئات لا يخجلون.